السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو. والاقتراح ديال اليوم حلوة لاكريم باسهل وارخص طريقه ممكن تجربوا، وغير بحبه ديال البيض غتوجدوا آلة طورطه ممكن لكم تذوقوا، راه تجي تذوب في الفم وتتقام اقتصاديه. هنا كل ما احتاجيت حبه وحده ديال البيض، واحد رشيشه صغيره ديال الملحه، وكاس ديال السكر سنيده، وجوج الاكياس ديال سكر الفاني. الا كان حتى السائل تقدروا ديروه، او لا نكهو بالنكهه اللي بغيتو. انا بغيت بنكهه الفاني، فكاع المراحل اللي غادي ندير كلهم غيكونوا بنكهه الفاني. هنا اول حاجه درت غنحاول نطرب ديك البيضه مزيان مزيان حتى ندخل فيها داك السكر وندوب ويتبدل اللون ديالها يولي هكا ابيض. عاد زدت عليها هنا نص كاس ديال الزيت، وغادي نعاود نضرب كلشي مزيان. وهنا الا بغيتو تستعملوا الخلاط الكهربائي تقدروا تستعملوه. انا هنا فضلت نخلط غير بالطراب اليدوي، حتى وكان الا ما كانش عندكم تقدر تجربوها بهذه الوصفه. زدت هنا نص كاس ديال الحليب اللي كان دافي ماشي بارد، ضروري تدفيه ولكن في نفس الوقت ماشي تسخنوه حتى تطلع فيه الغليه. درت هنا القشره ديال الحامض، تقدروا تعوضوها حتى بالقشره ديال الليمون، وحتى كاع الا ما كانتش تقدروا تستغناو عليها. درت هنا كأول دفعة الكاس الأول ديال الطحين اللي كان مغربل من قبل، و15 غرام ديال الخميرة ديال الحلوى. وغادي نحاول تاني نطرب هنا مزيان مزيان. وعزت هنا الكاس الثاني وغادي نعاود مازال نخلط. المهم الخليط تيولي على هذا الشكل هذا. وكآخر حاجة درت هي معلقة ديال الخل. بالنسبة للدور ديال الخل في هذه الكيكة راه تيعطي ديك التفشفيشه، تجي خفيفة ومقطنة. يعني ما تفرقوش بيناتها وبين الجينواز اللي تيكون مخدوم بزاف ديال البيض. المهم القوام ديالها راه خاصو يكون على هذا الشكل هذا كيف تتشوفوا، ما يكونش ثقل من هكا. بالنسبه للقالب اللي استعملت فرشت ليه في القاع ورق الزبده، وفي الجناب دهنته هكا بشويه الزبده. وعاد غادي ندير فيه داك الخليط. وبالنسبه للقطر ديالو فراه فيه 22 سنتيم. اما الا كان عندكم القالب هكا كبير تقدروا تضاعفوا المقادير، وكل حاجه غديروا منها جوج ديال الحاجات. هنا ضربته على سطح العمل ودرت هكا واحد الكيردون دوزته باش لا كانوا شي فقاعات يعاودوا يخرجوا. وطيبته على 180 درجه، شعلت عليه غير في التحت حتى طاب. ياخذ هكاك تقريبا شي نص ساعه 35 دقيقه. عاد شعلت عليه في الوجه حمر شويه، وقبل ما نخرجه دخلت فيه هذا الكيردون باش نتاكد بانه طايب. اللي يكون هكا مازال خضر ولا شي حاجه. المهم غطيبوا الكيك بالطريقه اللي مولفين طيبوا بها. هنا خليته جانبا يبرد غير على ما طلعت الكريمه اللي احتاجيت فيها 500 مليلتر ديال الكريمه السائله، وجوج المعالق ديال جبنه الماسكربون، عوضوها بالجبنه اللي بغيتو. زدت عليها حسب هكاك معلقه ديال الفاني، وجوج المعالق ديال السكر كلاصي. وغادي نطلعها، وكيف تعرفوا خاصها تكون بارده. الا ما كانش الكريمه السائله عوضوها بالكريم شونتيي ولا بالكريم باتيسير. المهم الكريمه اللي تفضلوا تقدروا تستخدموها في هذا الكيك، راه ماشي مشكل. صافي هنا طلعتها، وهنا ما تضربوهاش مزيان حتى تولي بحال شي زبده تتقطع. حاولوا تخليوها هكا رطبه وخفيفه باش تجيكم زوينه في هاد الطورطه. صافي هنا خليتها مازال تبرد على ما صايبت هاد الكيكه. هنا ديموليتها فاش بدات هكا شويه تدفى. وشوفوا معايا كيفاش تجي، راه تحلفوا عليها كانها جينواز، ديك اللي تكون مخدومه بزاف ديال البيض. صافي هنا غادي نحيد لي هذاك القالب ديال المول، وحيدت لي هذيك ورق الزبده. وشوفوا معايا الشكل كيفاش تجي، راه تجي خفيفه مقطنه فشفشه. واحد الكيكه اللي تجي الصراحه روعه. شكلوها كيف بغيتو. هنا غادي ندوز نقطعها بهذا المنشار. الا ما كانش عندكم هذا المنشار الخاص بالتقطاع ديال الكيك تقدروا ديروا غير الموس اللي تيكونوا فيه السنان او لا الخيط، راه حتى هو الطريقه ديالته عمليه. هنا قطعتها على 3. حاولت هكا نديرهم طبقات اللي يكونوا رقاق باش تجي مشربه اكثر واكثر. وشوفوا معايا الخفه والهشاشه ديالها شحال تجي هشيشه وفتيه. واخا هكا قطعتها مازال سخونه كيف شفتوا معايا، راه ما معجنه ما والو. المهم راه تتكون رطبه وفشفشه. هنا مباشره غادي ندوز باش نمونطيها. رجعتها لذاك الاطار ديال القالب. بالنسبه للطبقه اللي كانت في الوجه فراه هي اللي درت لتحت، سقيت بالحليب اللي كان بارد من الثلاجه. صافي عادي ما زدت فيه حتى شي حاجه، خليته على طبيعته. صافي درت الكيك كاول طبقه، وكثاني طبقه درت ديك الكريمه اللي وجدت. هنا تقدروا تعمروا بالفواكه اللي بغيتوا، بالمكسرات.
اي حاجه تتعجبكم تقدروا تزيدوها. انا تتعجبني هكا نخليها هكا باش تجي خفيفه في الذوق ديالها. درت الطبقه الثالثه بالكيك صافي، وتا هي سقيتها حتى شربتها مزيان بالحليب، موراها زدت عليها الكريمه وسرحتها هكا مزيان حتى درت الكميه الكافيه. وعاودت درت الطبقه الرابعه والاخيره في الوجه. بالنسبه لهاد الطبقه هذه فراه هي اللي كانت في القاع، درتها في الوجه لحقاش تكون هكا مقاده، واحد الطبقه اللي مسطحه باش في التزيين تجي زوينه ومقاده. هنا عاودت سقيتها بالحليب حتى شربتها مزيان صافي، وحيدت داك الاطار ديال الجناب، وغادي نحاول نليسي ديك الكريمه مزيان في الجناب حتى نقادها حتى تولي واحد الطبقه اللي مقاده. نحاول هكا نخبي كاع العيوب ديالها اللي في الوجه الجناب، المهم حتى تقاد راه بكل سهوله. غير الكريمه كيف قلت لكم ما تخدموهاش اكثر من القياس باش تخدم معكم بكل سهوله. المهم تتكون على هذا الشكل هذا. دخلتها واحد شويه للثلاجه غير على ما شطات راسها، عاد غادي نزينها. بالنسبه للتزيين هنا احتاجيت اللوز ايفيلي بعد ما حمرته في الفران ودرته هكا في الجناب صافي. هنا في هذه المرحله التزيين غيبقى على حسابكم، ماشي شرط يكونوا نفس الحاجات اللي درت انا، تيبقى لكم الاختيار تفننوا كيف بغيتوا. هنا صافي لبست داك اللوز في الجناب ديال هاد الطورطه هذه حتى لبستها مزيان ما بقاوش الفراغات. مورا هذاك شويه ديال الكريمه اللي بقى درتو في هاد البوش هذا، وغادي ندير هاد اللوريدات وندورهم على الطورطه كلها. راه تيعطيو واحد المنظر اللي الصراحه تيجي تيحمق. صافي قديتهم، موراها غادي ندوز نزين هنا بالفواكه اللي استعملت. اول حاجه درت الكيوي بعد ما قشرته وقطعته هكا لهاد لي طرونش اللي كانت رقيقه بزاف باش هكا تيجيو زوينين وواقفين. واستعملت هنا حتى البرقوق حتى هو قطعته هكا طرونش رقيقه. البرقوق خليته بالقشره ديالو باش هكا تعطي واحد اللوي اللي زوين، حتى هو درت منه واحد الدوره. ودرت حتى الفريز اللي تا هو قطعته رقيق. وفي الوسط غادي ندير واحد الحبات ديال الميرتيل اللي هو التوت البري. وكاخر لمسه غادي نزيد درت هنا شويه ديال الناباج بعد ما دفيته، وغادي ندهن به دوك الفواكه فراه تيعطي واحد اللمعه اللي زوينه. الا ما كانش تقدروا ما ديروش، او لا بغيتوا ديك اللمعه وما كانش عندكم الناباج تقدروا ديروا غير شويه ديال العسل. طيبوا واحد شويه حتى يولي جاري صافي ودهنوا به، راه تيعطي اللمعه وتيتشمع من بعد. المهم تيكون هذا هو الشكل النهائي. تقدروا تخليوها مازال حتى تبرد وتشد راسها مزيان، راه تجي شي حاجه تتحمق وتزيد تشرب اكثر واكثر. انا قطعتها لكم باش تشوفوها حتى كيفاش دايره في الداخل. تجي واحد الطورطه اللي راه اكثر من رائعه وحسن بألف مره من هذه اللي غادي تشريو من على برا. تتقام اقتصاديه وتجي في المذاق زوينه وبنينه ومنسمه. خبيو الوصفه حتى تجربوها لاعياد ميلادكم مناسباتكم. الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه مرحبا بكم والف مرحبا بكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشتركوا الا كنتوا جداد وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. الا جربتوها بالصحه والراحه ما تبخلوش عليا من ارائكم تعليقاتكم المحفزه باش دائما نعطيكم وصفات اللي سهله وبسيطه. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده باذن الله. السلام عليكم، خليتكم على خير.